حبيبي ما تقوم تسلخن هاي الحنفية عطلانه. رب دخيلك، خوفتيني، صديق كذب. وش قالوا لك علي انا مصلح؟ خوش، هاي اليد مالت الباب، قوم صلحها. وش قالوا لك علي انا نجار؟ الحديقة وسخه، قوم رتبها. وش قالوا لك علي انا فلاح؟ انا هاي السالفة اللي اعرفها، بس اجي البيت تقوم تنقين وراي، خلي اطلع برا احسن لي. وخر عني، وخر عني. والله انت ليش بيه هذا الزلمة؟ دانون، قواك الله. هذا شيخ، ايش عجب اليوم طالع من البيت؟ يا اخوي، ايش اقول لك؟ اروح على البيت وهاي المرة تظل بس تنق علي. الشيخ، هاي النسوان لا تعطيها مجال، بس تعطيها مجال تاكلك. اي والله صدق، بس تعطيها مجال تاكلك، بس انا ما مطيها مجال، موقفها حدها. اي عافية يا شيخ. اي والله هذا خوش ولد، خل اصيح له اسوي لي الباب. هي تعال تعال. ها، انا. اي يا ولد، انت تعال. اي يلا، حبتني هاي. اي، جاي جاي. يا ولد، عند اليد مالت الباب ما صلحها لي؟ صدق كذب، انا نجار مال بيبان، بس عندي شرط. اي، شنو هو شرطك؟ شرطي لو تعطيني بوسه لو تسوي لي لفه. يلا سهلة سهلة، يلا تعال سويها. وهاي اليد سويتها. اي عاش ايدك، بس بعد عند الحنفية. اي صار، يلا مشينا. وهاي خلصت الحنفيه. اي عاش ايدك، بس بعد عند الحديقة تنظفها لي. اي صار، يلا مشينا. اي هسه كملت، خلينا نروح لي اخذ البوسه. اقول لك انا خلصت، شنو تعطيني؟ ها، يلا راح اعطيك بوسة. بوسه، اموت على البوسه. يلا روح روح، لا راح يجي زوجي. خاب بعد عندك تنظيف وانا موجود. يلا هسه روح روح بعدين. اي والله هاي المرة الحلوة تسوى، هي مرتي. ايش عبالك؟ يلا انا خل اروح بعد، كافي، خل ارجع للبيت. شنو هاي؟ الحديقة يا منظفها. شنو هاي؟ الحنفية يا مصلحها. اليد مالت الباب يا مصلحها. اقول لك حبيبتي. ها حبيبي، قول. اقول لك حبيبتي، الحديقة شو نظيفة. الحنفية مالت الماي مصلحة، واليد ياها مصلحة عندنا كلهن. حبيبي، اجى واحد يمشي بالباب، سوالي اياها وقال بشرط. وشنو هو الشرط بالله؟ حبيبي، شرط عليه لو بوسه ولفة قص. اكيد انت اعطيتيه لفه قص. هي، وش قالوا لك علي؟ عنده مطعم؟